Salut coucou les amis، كلشي مزيان؟ تبعوا معايا، كبيسوا les likes، غنديكم واحد la surprise ديال بصح، مفاجاة ناضيه بالجهد، واش فهمتوني؟ تبعوا معايا. كيقولوا لي واحد ال plan بان ليا في شكال، دابا عاد يلا 12، باقا ما وصلاتش، فهمتيني؟ و l'embouteillage والطريق عامرة والطوموبيلات وال circulation، واش ما كيخدموش هادو؟ فين كيمشيو هادو؟ واش واحد ما كيخدم؟ واش كلهم كيسلتوا؟ اش غديروا؟ كتبوا لي في كومونتيرات، واش نتوما مع السليت ولا ضد السليت؟ وكبيسوا، كبس بنادم commentaire، واش حنا مع السليت ولا ضد السليت؟ كبيسوا كبيسوا. وفين كبيسو؟ العشير وفين؟ دور دور، جيب الدوره. عرفتني نجي. جيب الدوره، جيب الدوره، جيب الدوره، انا كنتسناك هنا. كبيسوا وكبيسوا بنادم، كبيسوا، ما تقطعوش. فين؟ ما تقطعوش، خوت الوالدين، واش كطيق عامرة؟ صافي صاحبي، طلع طلع طلع. نضربك شي واحد. صافي طلع صافي دغيا. تبعوا معايا، كبيسوا les amis، كبيسوا، سير الله، كبيسوا les amis، كبيسوا. Coucou les amis، دابا كلكم كتسالوا، كتقولوا هاد الساط هذا اش كيدير هنا؟ فهمتوني؟ موجد لكم واحد la surprise، غنفرقعكم بواحد المفاجاة ديال بصح. شوفوا معايا، قيصرية باقا جديده، يلاه تبنات، ولكن المفاجاة كبيره. غير نتوما عافاكم، like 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 الدراري، هادشي كامل في صالحكم. غنوجد لكم واحد ال plan ما عمركم ما شفتوه. احنا غندخلوا شوية علينا وغندخلوا l'usine ديال الريحه، هنا الريحة كتقاطع. كي جاكم ال local؟ شي كيدير plan ديال بصح. هانتوما غنجربوا، كتضرب رشيشه يطلعوا لك جوج، يطلعوا لك جوج، الريحة ديال بصح، الريحة معصره. بقاو معايا، انا نقدم لكم، ها هي شي هاد الساطه هي العصاره ديال الريحه، واش فهمتوني؟ كتقاطر من الريحه. كبيسو، الريحة ديال بصح كدير رشه، ما كاين ما يدار. ما تقطعوش، ما تقطعوش الدراري، تزيدي like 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 like، احسن parfumerie في العالم، تزيدي، ما تقطعوش الدراري، انا راجع لكم وغنشرح لكم واحد السؤال واعر. انت علاش قطعتي؟ تنفخ شوية في ال live. كيفاش غنفخ؟ هذه بومبه باش ننفخها. شوفي، دير معايا واحد الثمن، ندير لك الاشهار، درتو لك، عطيني رزقي. انا خويا راه ما عجبنيش هذا ال live هذا. وانت ما عجبكش الفيسه، هو تعطيني فلوسي. وعلى الاقل عطيهم على العنوان ديال المحل. وعطيتو لهم العنوان المحل، ما خليت ما درت لك، عطيني رزقي. لا، ما عندي ما نعطيك دابا، ما بان ليا والو. واش بان لك والو؟ ما بان ليا والو. واخا واخا، انا غادي نفهمك. واش بغيت دير؟ Les amis، تختو بيا ياك؟ تختو بيا، ما تيقوش بيا، ما عمركم تيقوا في les réseaux sociaux، غير الكذوب. شي هاد الساطه ما كتبيع لا ريحه لا سيدي زكري، هاد الساطه الماء والزغاريت، ما كاين لا بارفان لا حتى شي لعيبة. تشاو تشاو، ما كاين لا كبيس ولا والو. Je suis là. شد هذا، سرق لي 100 درهم. ما كاين لا 100 درهم لا والو. شو العشير، ما غاديش ننزل المستوى ديالك، خليني بيني وبينك. تنزل المستوى ديالي، قلت لك انا ساكن في السفلي، تطلق 100 درهم اللي خديتي جديده. انت ما عندي والو يا صاحبي. وانت عطيت السيدة 100 درهم اللي خديتي ليها. ما كاين والو يا ما صاحبي. بغيتيش. Mes amis. Mes amis، كبيسو. اها، بقات في الطاولة وانت نزلتي المستوى ديالي، طلق هذيك 100 درهم، والله يرحمك داب. خويا اسمح لي، والله ما درتها بالعاني. انت لاباس؟ لا، ما وقع ليا والو، انت ما تكونيش درتيها بالعاني. Ça va؟ باش كتحس؟ قلبي كيصوني. نعيطوا l'ambulance؟ لا لا، بلاش بلاش، يلا سير حيد من هنا، يلا حيد من هنا. مالك؟ ما عندي والو. اش واقع؟ مالو اش واقع ليه مسكينه؟ شنو؟ Merci, merci, merci. ليجيتي لفتك عليا ميرسي. لا لا لا، joyeux anniversaire باش ما تمنيتي ان شاء الله، العقبال 100 عام ان شاء الله. Merci, merci, merci. علاش تعطلتي؟ وما بغى يوقف ليا حتى واحد في السطيبه، عرفتي شنو؟ ساعة وانا واقف، لقيت واحد البيكالا طلعت فيها، المهم جيت وصافي. معليش، صدقتي بعدا وجيتي وجبتي لي ال cadeau. لا لا لا، بيني وبينك هذا ال cadeau خاوي، غير l'emballage، تحلية قدام بنادم غتشوهينا. علاش ما نمشيش نجيب لك emballage؟ عقل على هادشي. صافي، عارف عارف هادشي، عارف عارف، تكلمي. بعدا يلا نشطو معايا. يلا يلا يلا. يلا، يلا. شوية نشاط. شنو l'énergie؟ الحبيبه، بغيت نقدم لك سعيد، professeur ولا ingénieur و directeur وتبارك الله peintre و artiste، وعنده بزاف ديال les diplômes اخرين نقول لك عليهم ما غاديش نقدر نقولهم. سي فويخات، خلي ليا فين نزيد انا فويخات. انا astrologue وسي، وانا لقيت لهم الغاز والبترول اللي يجي تيفل. كتعرفي تيفل فين جات؟ صلاة النبي عليه، والله العظيم اسم على مسمى. مرحبا مرحبا. واش هذه اختك الصغيرة ولا كيف؟ هذه ماما. اه ماما. آه. وانا كنقول لها ديما منين جاي هذا الجمال وهذا الاشعاع وهذا la beauté؟ لا. هو من تلك الشجره. هي تلك شكرا، مرحبا. هي مرحبا. هذيك، هي هذيك. مرحبا بكم. والله الا انت نعلة الله وعليك. السلام عليكم. سير بنتي سير، راه كيديرها بالعاني. سير سير، طلعي لطوموبيلتك، سدي عليك الجاج وسيري في حالك. يلا سير بنيتي سير. Oui, bien sûr, ma chérie. لقيتيني غادي نشوف مع mon mari chéri سيدي عزيز باش يسالي دغيا خدمته ويديني l'Italie، oui لميلانو. كاين داك ال défilé de mode، عرفتي كي كيدوز ديال الفقاع، ما نعاودش لك. ومن بعد نمشيو لغوما غوما باش نديك ال shopping. لا لا يا اختي، كاع ما كنسالينا ال soldes. ولا بغيتيني نمشي نتخلط مع الناس في ال soldes، نتخلط مع من ولا؟ Mais ça va pas, je me mélange pas، راكي عارفاني. ايوا يا اختي نخليك، ما جاوش الخدامات اليوم، ما نعاودش لك، راني كنعاني. يلا ma chérie, bisous, à bientôt. واش غتبقاو مقابلين ليا هادشي؟ لا، هو partie وحده ونمشي. ما كاين لا partie لا جوج، هادشي لبيوتكم، تقابلوا ليا شغالكم. يلا، اللي عنده شي حفاظه يمشي يحفظها مزيان. ها ويلي سعيد، ماك اخويا، ماك في هاد الحاله؟ والو والو، كنت مع واحد الصاد صحيبي، جاي انا وياه في موطور، ما عرفت هو مخلط لي المازوت مع الماء، هبينا الموطور دخلنا في واحد الكروسه، الحمار في جيه وحنا في جيه، كسيده خايب. ها ويلي، ياك بعدا ما وقع لك والو؟ واش كتحس؟ ما كنحس بوالو هاد الساعه، كنحس نيت بالحقره وبالظلم وبنادم عافط عليا. ياك ما قتلتي شي واحد؟ ما قتلت حتى واحد، ما وقع والو. قلنا ليك ها هو التليفون تفرشخ ديال بصح، جمعته pièce pièce. الله الله على راحة، تهنينا من داك التليفون شي شويه، تقابل شي شوية مستقبلك وتقابلها راحتك وتصنت بعدايا لعظيماتك. ياك دابا انا مفرشخ وانت كتقولي الله وفرحانه ليا وكتشفاي فيا. ما كتشفى فيك ما والو، انا بغيتك ترتاح، بغيتك تمشي تدوش ليك وانا نوجد لك شي حاجة ما تاكلها وترتاح لك شي شويه. انا ما غاديش نرتاح، انا ما غنرتاح. عرفتي متى غنرتاح؟ ملي غادي ندير ال live ديالي و3 المليون ديال البشر متبعيني وما كاينه كبيسو الشابوات ونايضه، ديك الساعة غتجي انت اختي اللي بنت امي وبا تبغي تصوري معايا ما تلقاينيش. صاب اخويا، بغيت غير امتى شي نهار نتوحشك. تقل عليك اختي حتى لهاد الدرجه؟ لا بالعكس، ما متقل عليا ما والو، ما تفهمنيش غلط. انا قلت لك غنمشي، انا غنتحرك، انت وقعي بوحدك باش تخفافي نيت واللي فحال شي حميمه. واخا، اسمعني، انا بغيتك دابا تمشي ترتاح ياك، تبدل حويجاتك، تدوش لك، وغدا ان شاء الله في الصباح اش بان لك تمشي انت وعزيز لخدمته وتخدم معاه؟ لا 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 اختي، انا مزوج فيك، الدم اللي بيناتنا وراس امي الله يرحمها، هذاك راجلك ما عنديش معاه، ما كيتصالش ليا، ما كيدوش ليا، ما نقدرش نخدم معاه. واحد القضية خصني نقولها لك، شي انا ما عنديش مع الاوامر، ما عنديش مع بنادم يقول لي ديري هادي وديري هادي، خصني ال projet ديالي، ال live ديالي، وندير boum بهاك كتاف. صافي، ان شاء الله غادي دير boum. دابا غير سير ارتاح مع راسك، انا نوجد لك شي حاجة ما تاكلها. شنو مشي؟ دابا باغا تصدايني وصافي ياك؟ وانا غادي، انا غادي وانت خفافي واللي فحال شي ريشه. ها هو مشى. يا ربي تعطيه شي عقل، يا ربي يا ربي تهنينا منه يا ربي. اوف لطيف. 1 2 3 et 4. Voilà les amis، كيف ما شفتوا بارطاجيت معكم هاد الحركات اللي كنديروا يوميا واللي غترحموا ليا عليهم الوالدين ان شاء الله، حيت غطيحوا قد ما بغيتوا في le poids ديالكم وتوجدوا ليا الصيف و la taille ترجع بحال شي حوته. لا تقولوا ككبر فيكم شي حاجه، نتوما البنات ما تكبروش هي ايديكم وكبسوا كبسوا كبسوا، طلعوا ال compte وطلعوا ليا ال live بالناس كاملين ان شاء الله يستافدوا من هادشي اللي كنوريهم، اللي متبعني واللي ما متبعنيش يدخل عندي ان شاء الله. ودابا غترحموا ليا الوالدين عاوتاني على الوصفة اللي غادي نعطيكم، واحد العصير détox ان شاء الله اللي غطيحوا به الشحومات في هذا الصيف ان شاء الله. ساهل ماهل، غنجيو غنقول لكم les ingrédients اللي كاينين فيه، ولكن كبيسو. دلال بنتي، شو هاد الروينه، شو هاد الحالة دايرة في هاد الصالون؟ دايرة live ماما مع الناس. اش من live؟ واش انت حمقيتي ولا مالك؟ غتبقاي متبعة ليا هذاك سعيد وانت وياه خيطي بيطي وكتحمقوا في هاد الهضرة؟ واش انت مستا ولا مالك؟ مالو استاذ سعيد، مالو؟ شنو واقع؟ استاذ سعيد لقيتو ناصب على واحد البنت وطيح لها حدا الرويضه، انا اللي فكيتها منه وشاد ليا داك التليفون وبيضيع فيه في الزناق وبارك يهضر، وانت شاده ليا التليفون هنا في الدار. واش حمقيتي ولا مالكم؟ لا ماما غتكون غير غلطه، لا لا غتكون غير غلطه ماما. ياك بنيتي. نكات ماما غادي تجي وتسلم عليكم وتشوفوا شحال غزاله غتحبوها ماما. ماماها. سمعوا وليداتي ابنياتي، سيروا ديروا شي شغل اللي ينفعكم، اللي كيقرا يقرا، واللي عنده شي خدمة يمشي يخدمها، واللي عنده شي حاجة يمشي يديرها. هاد ال live راه ما نافعكم في والو، الله يرحم لكم الوالدين. سيروا قابلوا شغالاتكم، راه هاد الشيء راه غير الخوال في الخاوي. اجي جي بعد، بلاتي بلاتي بلاتي، خلي اجي انتيا، اش دخلك لهاد ال live بعدا؟ المراة كبيرة ودخلت، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ماما والله يعطيك السر، الله يهديك، انا راه جاني. ماما ماما ما يمكنش. لا عليك بنتي، مالك بنتي؟ تبع الله، يلا كتب عقلك دابا. ماما طلعتي لي ال live ماما، شوف طلعتي لي السبع السبع وين السبع ماما؟ ولتي في الله بنتي، شمع. هيا هيا معاكم، هيا هيا صيفطوا كبيسوا كبيسوا، هضري معاهم ماما. شر وين سر هو اللي بقى عندنا حديقة هنايا. كبيسوا، شوفي ماما شوفي، عينيني عينيني ال live طالع. طيارة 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 ماما. الطيارة، هاد التليفون غناخذو. كيصيفطوا لي ماما. طيارة، الله يعطيك طيارة نيت. ويلي سعيد غادي في حالاتي، يا غادي في حالي، صافي صافي، السلام عليكم. غادي بغيت نعرف. صافي غنمشي في حالاتي، الله يخلف الله يعمر، انا عارف راسي متقل عليك، صافي غنمشي في حالاتي، الله يرحم لك الوالدين. سعيد والله ما متقل عليا. شوفي اختيتو، سمحي لي كاع المشاكل اللي درت معاك، غنمشي في حالي يا غنمشي في حالي. من هاد التبوحيط ديال والو، هز باليستك ورجع لبيتك، الله يعطيك السر. شي فين عندي البيت انا؟ فين ياك انا عندي باب ديال البيت؟ غنمشي في حالاتي، الله يرحم لك الوالدين وكل شيء غيرتاح. وحشومه عليك يا سعيد، والله حشومه عليك. دابا حيت عارف راسك عزيز عليا كتبوحط عليا ياك، دابا غتهز هاد الحوايج هادو وغتردهم لبلاصتهم. دابا نهز الحوايج نردهم بلاصتهم، حيت هاد الحوايج انت اللي شارياهم، انا غنخلي لك الباليزه، غنخلي لك الباليزه كاملة وغنمشي في حالي كيف جيت نهار الاول خاوي. مالك محسوس؟ Non، ما تقولش لي غديرها. نشوف فيه الدموع غادي يخرجوا ليا من عيني. فهمتي غلط، حيت هو دابا ما غاديش في حاله. لا غيمشي معاك. لا ما غاديش دابا. والله غادي ويرجع. بلاش غادي يرجع، ترجعوا عليه. حيت دابا غيدي غير حويجاتو للمصبانه، ما بغاش يكرفسهم هنايا وعاود يرجع ياك. هادشي اللي كاين. ونيت باش تتعشى معنا مجموعين. دابا المصبانه نيت غتكون خاسرة، سبقوا العشاء هو الاول. هذا نهار نموت، راه الله يحفظنا من لقيتو سابقني بيومين القبر، وكلت عليك الله. واش دابا كنت غتخرج عليا مع راجلي؟ يلا وزيد بحالاتك دخل قدامي. تاش من راجلك؟ بغيتيني ندخل معاك ونرجع في حالي؟ اه. عندي واحد الشرط. اما هو؟ دابا انا مع ديك 12 ديال الليل فهمتيني، كيطلعني ال live. كنحس براسي مقجوج بال live، يطلعني ال live. وشنو بغيتي؟ التليفون ديالك. جاك التليفون ديالي، ولكن شوية شوية عطية ليا. شحال الكود ديالو؟ حنا ولينا عاوتاني في الكود، ما نعطيك حتى الكود ديال البنكه ديالي. بغيتي تعطيني الكود؟ السلام عليكم. صافي نعطيوك الكود، مال هذا الكود هذا خلعنا غير 4 ديال الزيرويات. الو oui، شكون معايا؟ الو، ما عرفتينيش؟ الله يعطيك السر اخويا، غتقولي شكون معايا ولا غنقطع. انا كنشاطي انا وياك في les réseaux sociaux. راه الا ما قلتي شكون غادي نقطع وغنبلوكيك. ايتوب على دلال، دابا عجبتيني، طلعتي مرا وقاده محترمه ديال بصح. ويلي المسخوطوش، انا من الصباح وانا كنعيط ليك وما مكونيكتيش وبعيط ليا من نمره اخرى. وخليها الله دلالة، التليفون ديالي يتحبس. كيفاش تتهرس لك التليفون؟ انا ما قالت لك ماماك والو. دابا غيفهمني يا سعيد وبشويه، اش دخل ماما الهضرة؟ ايوا صافي، تنتلاقى معاك وغادي نعاود لك. شوفي دابا انا كنهضر غير في التليفون ديال ماما اختي، غتبعت معايا دابا وغتحيدوا ليا. واخا سيدي ماشي مشكل. بغيتك ديري لي عيد الميلاد. واش تسطيتي؟ كتزاد 1000 مرة في النهار. عاد عيد ميلادك داز. شوفي شتي انا دلال منين تسقلت من ديك الكسيده وما متش، خصني نبقى ندير عيد ميلاد كل نهار يوميا. نقول بغيت نصب على عباد الله باش تدبر في التليفون. واخا l'anniversaire على حسابي، يعطيني ودنك مزيان. غنديرو سيدي anniversaire live، كاع الناس غادي يتفرجوا، غيطلعوا لينا les comptes ديالنا، يجيبوا الفلوس، يجيبوا الكادوات، يكوتيزيو، وغتدبر في التليفون. ونزيدك غتشري حتى ال ring light. لا لا يخطيك زيونات، طلعتي رجوله. يلا تهلاي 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 اختي، دابا طلعت بعد معايا دابا نيت. يلا. واش انت مازال ما بغاش تنعسي؟ واش هدا لي هذاك المشقوف ليل ونهار؟ عطي الراحة لنفسك وتكاي، الله يرضي عليك بنتي. لا ماما كتشوف السيدة بقات فيا، سدوا لها القناة باش كترزق. ترزق ويسدوا عليهم بيبانهم ويعطينا بالتقار. نعسي يا بنيتي وعطي الراحة لنفسك وفوتي عليك هذاك المشقوف راه غيخرج عليك. واخا ماما واخا، والله الا بقات فيا صافي انا غندير شي حاجة الابراج والنعس. بنيتي الله يرضي عليك، انا راه ما يدينيش النعاس الا ما نعستيش. عطي الراحة لنفسك عافاك. صافي يلا وطفي عليا هذاك. Les amis بغيتكم في واحد الموضوع واعر، غدا ان شاء الله غادي نعاود لكم عليه. صافي يلا bonne nuit. هادي هي فين رد لك التليفون. اجي سمعتك كتقول شي عيد ميلاد ما عيد ميلادك، عاد درتيه الشهر اللي فات. انا نشرح لك اختي كيفاش ال plan دابا فلسفيا. بنادم اللي كينعس وكيعاود يفيق بحال تزاد من الاول، فهمتيني كيفاش؟ سبحان الله. ما تيقولوهاش، تيقول لك الناس خو الموت، كل شيء على هذا فلسفة، هذا العمق. ومسالق. يلا راه داك التليفون خليني نمشي في حالي. انا نعطيك التليفون ولكن ما تنسايش خوك في شي cadeau ناضي وتخوي لي الفيلا ال week-end. نخوي لك الفيلا ال week-end؟ سطيتي ولا مالك؟ فين بغيتي نمشي؟ وانت مالها ساهله، غتحتي على عزيز ولادك سيروا لطنجه اكادير البحر 5 étoiles تمتعوا وخليني نقضي الغار. لا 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 انت زدتي فيه بزاف، انا بان لي بقيت متبعاك نتايا غنخوي انا وياك الدار. مروه ويلا وحبيبه ديالي انا جاية، صافي عطيني تليفوني نمشي بحالي. عشايا ولا نمشي معاكم؟ وحرام عليكم ما ديرش ليا بحال هكا، راه الكوزينة حداك، طيب اي حاجة دير لك شي حاجة بالزربه وقضي الغرض. يعني كما بغيتي نضرب لك شي تجفيفه وشي سيقه ونوصل لك ميعنات ولا. وراه فكرة زوينة، فكر فيها مزيان. عرفتي شنو انت كتسيق طلق لك شي live، غطلع انت الاول في ال tendance مع صحابات روتيني اليومي. شتي نقول ما كنفكرش فيك. روتيني اليومي والله الا طلع روتيني اليومي ستونه. Les amis bonjour، توحشتكم بزاف. هادشي اللي جاية باش نقول لكم مرحبا بكم في l'anniversaire اللي كنوجد لكم ويلي هو مولاجه. بغينا نقولوا لكم ان شاء الله اجيو مرحبا بكم في l'anniversaire ديال سعيد، حيت غيكون خطير بزاف. وبغيت نقول لكم تسجلوا وكوتيزيو حيت ما بقاوش بزاف ديال البلايص. donc مرحبا بكم ان شاء الله، حنا كنوجدوا شي حاجة خطيرة. وبغيت نقول لكم خليوني انا دابا انا وسعيد راه حنا كنوجدوا لكم في داك الشيء، ودخلوا سارعوا. هذا plan ناضي، عطيتيني واحد الطاقة واحد l'énergie positive على الصباح. Bien sûr عندي غير سعيد واحد. بغيت نوقف معاك تاخذ التليفون واش تحمق؟ انا ضاربه على événement قد قد الخلا، هادشي راه غادي يعمر لينا ال compte بنادم وغيعمر لينا ال compte بالفلوس. وتا انا مشيت دويت مع اختي وقنعتها وقالت لي غنخوي لك الدار. حلف ولاش؟ باش نديرو فيها l'anniversaire. فيها نديرو في طوموبيل. الشمع شاعل في ال coffre. المهم كون هاني، انا غادا طلبتيني في التليفون اي حاجة طلبتي مني انا موجود. ناضي كناضي. هزا شي صيفه. عندي الصرف. علاش؟ خويا العزيز واحد القهوة ريجيم. ودير فيها جوج سكرات. فتاخ كبير نتايا. ومشحال هادي. يا ربي تغلبني عليها يا ربي. Ça sent bon. Merci chéri. مراتي العزيزة، الحبيبة ديالي. الكبده ديالي. كبيده. واش نطلبك طليبه واخا ماشي اليوم الجمعة؟ طلب حتى جوج. انا عزيز عليك. انت حبيبه ديالي ماشي غير عزيز عليا، انت اسم على مسمى وعزيز على قلبي وحب في عنقي. كنشكرك جزيل الشكر. ما تخليش هاد السفيره حتى السيمانة الجاية. لا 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 ولي impossible، ما نقدرش نبقى في الدار حيت خصني نفوج، راني عييت. وانا ما عيتش السيمانة كلها وانا اجتماعات والخدامي وتماره والمواعيد وهزكتي وولادك وخوك وما قلتش ها زيداني les virages والطرقان والشمس والقيله. وكتعرفيني يا حبيبه ملي كنتغدى وكنسوق كنرقد، بغيتي نتقلبوا. هو انا حبيبه ديالي ما بقيتش فيك كتخليني السيمانة كاملة وانا في الدار بوحديتي كندور بحال الحمقى نهار ومطر كنشوف في الحيوط. بغيت حتى انا نفوت شي شوية، راني كيجيني الاكتئاب والملل. خوك هو سبابك، بعدي من الحيوط. هاد الدار اللي كتعايري فيها راه كدير 560 مليون. خويا غير تهنى منه، غادي يدبر على راسو، ما تبقاش كاع تشوف انت كاع. عليا بعلي من اللي خرج لك من هاد الدار. خوك كيلحنش كيبري غير على الدفاع. انا مش ملي كنت في دارنا برزتنا دار لينا الصوفه والزغب في المخدة، خرجتو للدرب مسكين جوج زنيقات تلف 7 سنين ما عاودش رجع. خوك ديتو للرباط، ديتو للمكناس، ديتو لهادي بن عيسى، ديتو لتازا السفلى وطلعتو لتازا العليا باش يتلف. جيت لقيتو في الدار مدوش ومتكي في بلاصتو. واش هذا خوك ولا ذكر ديال voyageur؟ والله حتى جيتي زوين وغادي نمشيو غادي نبدلو الجو. ماما بابا انا واجد. مزيان، فين هو خوك؟ ها هو جاي. انت ديما معطل. راه الناس المهمين هما اللي كيدخلوا متاخرين. قال لك الناس المهمين. واش ما غاديش نمشيو دابا؟ يلا غنمشيو دابا دابا دابا. بابا خلي tonton سعيد يمشي معانا. تذكرنا السمن والعسل، سد فمك وخلي لسانك يسمن. ما حشمتيش هاك السيدة الاولى في الدار. ها انت قلبتيني هنا في البيت. On dit pas comme ça devant les enfants. خوك علكه. Non, on dit pas comme ça. Qu'est-ce que c'est quoi? On dit il est beau, il est gentil. Ah bah oui. Ah bon? Ah bah oui. بابا وعلاش ما يمشيش معانا؟ هكاك ما كنحملوش. لا عندك ولدي tonton غزال و beau gosse وفن، غير هو ما يقدرش يمشي معنا malheureusement حيت عنده واحد الخدمة هاد ال week-end. صافي بقى معاه. طبل. يلا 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 عجبك الحال؟ عجبني الحال بزاف. حطي المسند، حطي المسند واش غادا في كارو. هنا هنا يلا حبيبه. حيدي يدك. كنا نطلقوا شوية الموسيقى نبقاو في الساعات. وتيري تجي معاك الموسيقى، ياك ما نوقف لك شوية تشطحي وتعرقي وتمسحي. وخلاص وحشوم عليك. هذا واش عباد الله، سيمانه ديال التماره والخدمة. مني بغيت ندوز ال week-end ديالي في داري نوض نمشيو للافران بحال داك السبع اللي تما كيجيك. خلاص عليا. ياك براحتك، ياك غادا مسافرة وغنطلبك طلبه واحدة. ها عار الله وهاد الدراري، هذاك شهاب البطانة ديال خوك قول له يوقرني، راه اخر مرة غندوزها ليه بالله، المرة الجاية ما نعقل عليه. وصافي عزيز عاوتاني هاد الموال هذا ما بغيتش تسالي منه. اخويا مسكين اش دار لك؟ راه مسكين حتى هو ما كراش يدير مستقبل ويكونو. راه هو اللي خصو يكون، اما مستقبله بعيد عليه وعلى بحاله. يهديك الله ويهديك الله، حنا نحن في سفر ومعنا les enfants. شوف هو شوف مع من تليت، الا شفتوني ضحكت رانا غسعيت. مرحبا. لا تعكس الصنف ديالك. الصنف حتى ترجعي. Mes amours دلال، انا اليوم في l'anniversaire وكله غادي يكون live معاكم. بغيتكم تزيدوا تدخلوا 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 وتبارطاجيو ال live ديالنا وتكبيسوا كبيسوا كبيسوا، وغنبدا لكم la surprise الاولى اللي هي سعيد. واو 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 les amis, coucou les amis، اليوم معاكم la surprise de ce temps et tous les temps، ديو. مازال بزاف ديال les surprises، خليكم معنا وكبسوا وطلعوا ال live. Music. يجمعنا ال vibe نقولها في نوطة غير conseil. هادشي بعيدا نحلمو بجوجنا des دازو في ال mémoire فار غادي نقولها sur ma scène. البارح في كازا اليوم راه vue sur Marseille. Et pour écrire معاها راه fidèle. موسيقى ma vie belle. فوسط بين راني كاين. Pour écrire سودو البيفان mélodie راه كيبان كاع ما سالي عيد صار حيت tout est noir, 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 tout est noir. حيت tout est noir, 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 tout est noir. سركلنا فهاد la vie با وفي قلبي غير وليدة غادي نجيبها واخا بعيدة soldat كنافيكي مشاكل كطردني leader فليلي نغني الفيدة بحال شي نجمة تشوفها بيدة بقطارة تغني لي فليلي لي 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 لي. حبيبي خد لك تانية وروح للتالية وخلي عليك انا وين حبيبي ليش تستنى؟ العمر ده رومبا ده بكده وحده جميل. الدنيا ده ظابطة معانا بقالها تاخد مصاريف. لو كان بالقلب نعيش لو ثانية بلاش كده ليه؟ يجمعنا ال vibe نقولها في نوطة غي conseil. كتجيني بعيدة نحلمو بجوجنا des essais دازو في ال mémoire فار غادي نقولها sur ma scène. البارح في كازا اليوم راه vue sur Marseille. سركلنا فهاد la vie با وفي قلبي غير وليدة غادي نجيبها واخا بعيدة soldat كنافيكي مشاكل كطردني. ماما شوفي les sorcières دايرين عيد ميلاد. واش الفيلا ديالنا هادي؟ شوف انت غير قدامك ويلي. ياك ما اقل من 15 عام. كاين والو هادشي غير انت ما تبقاش تشوف هادشي ديال الكبار. تا iPad ديال ماما راه كتفرج غير في sorcières. راه خلعتيني. اري اري نشوف. لا والو واش في قدامك كتدخلنا في شي رموك ويلي. Les amis انا باقا معكم l'anniversaire ديالنا باقي وكما شفتوا اي حاجة كنبارطاجيها معكم. خليكم معنا كبيسو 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 باش يطلع ال live والناس كلهم يفرحوا معنا وينشطوا معنا في هذا النهار. دابا قربنا الاخر ديال l'anniversaire وغادي نطفيو الشمع. ما غنقولش لكم العمر ديالو ولكن غتبقاو معنا. كبيسو les amis كبيسو l'anniversaire ديالنا واعر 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 ما تكونوا معنا فيه. هاو معانا كبيسو باش يطلع ال live نايضه. ويلا يلا مسخسخه ديال بصح. وخويا دوزني فطر ونمشي معاك تاخذ التليفون. ما كاين لا فطور ديالي لا والو. انت باغا تخشي في وجهك انا باغي نخشي في عيني. هذاك الضوء هو اللي كيفتح لي الشهية. دابا تكالما مالك سعد واش التليفون قلت لك على حسابي cadeau. Cadeau دابا ولاو عندك كادوات. ناصب على قيامه عباد الله جامع الفلوس تعطيني cadeau فلوسي. شي ما كنتيش تنصب على عباد الله كون ما كانوش داخلين من اللايفات ديالي عندك. شوفي الله يرحم الوالدين انا مغامر بالاسم ديالي وب l'image ديالي وزيدي الله يعين. هي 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 علاش شاروخان كيسدوا الزناقي باش يجيو يباركوا لك العيد ميلاد؟ تكلمه. يلا يلا ديال الله يرحمك الوالدين. بغا نفطر. ايوا الحمد لله على سلامتك. يلا les enfants. يلا نيشان البيت عندك وتمشي عاوتاني للعب. لا قال لك ينعسوا طلعوا دابا تخرج les exercices ديالك. ايوا عزيز on dit pas comme ça devant les enfants. On dit les exercices. يلا حيد نتايا هذاك الطابلات اللي في يدك. انا با سعيد دابا تخير ليا مع راسك كلشي على حسابي. على حسابك راه الفلوس ديالي انا اللي ناصب فيهم على بنادم. علاش ناصب فيهم؟ واش بقى لك السيد تا هو تشوهنا معاه؟ اختار تليفون اصاحبي شوف لك هذا. ما عرفتش هذا جا معايا بعدا. وانت كلشي كيجي معاك هذا واعر انا بان ليا مزيان. ياك والله وعاوتاني تخير ليا انا غادي ندفع الفلوس cadeau ك راه كاين انا. لا دا gris انت راك عارفاني نيشان ما عنديش يا كحل يا ابيض. عارفاك مخلوط. هاد الكحل مزيان اخويا؟ مزيان اختي فيه 128 جيجا وفيه 90 في l'état ديال la batterie. Oui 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 مخير هاد اغلى منهم كاملين. صافي جمع اخويا جمع. انا جمع لي ال cadeau ديالو الله يستر. شتي تقول ما كنتهلاش فيك انا غادي نفطر مع هادشي. غادا تمشي تخشي في وجهك غير تسناي شوية قاتلاك كرشك الله يجعل السلامة. وشوف خويا عافاك. بغيت نطلبك واحد الطليبه، الله يرحم الوالدين. بغيت شي puce فيها شي نمره محترمه، فهمتيني، بحال القيمة ديالي والاسم ديالي والسمعة ديالي. مرحبا، موجود. ويعطي شي puce تكون ساهله باش نقدر نحفظها. السمية ديالك ما حشمتيش، شكون كيعرف من غيري انا؟ Portable ودمو حاجات لي فرعتي. لا لا. ارا خويا ارا، انا غادي نصايبها لك في الدار. نمره مهمه، كيعيط لك بنادم الزد كتجاوب في ال plat. وانت اللي وجهك لي plat كا. خلصي السيد. ها انا خويا، ها الفليسات ديالك. الله يخليك. عطي شي لا. Pochette، الله يعطيك الستر. انا pochette سيدي، cadeau من عندي سيدي. شكرا شكرا. الله يرحم الوالدين. صحة وراحة. شكرا. نشكرك. شاشي. مالك؟ شاد الروينه. لا، كون شي قط داز وطيحه. اشنو؟ والو. وهادشي؟ شنو هذا؟ واش شميتي اللي شميت؟ علاش، شنو شميتي انت باش نشم انا؟ ريحه الغاشي. ريحه الغاشي؟ لا، كان في محلي. ويلي، واش سطيتي ولا مالك؟ لا، هترت. ويلي، الدار كتصفر، انت كتقول غاشي، شنو غاشي؟ صفر l'arbitre، بلاتي يا بنيتي، ما غابت عاد لا سبع كاميرات واجده. ومالك على هاد الحاله؟ Non. يلا جاي، ارتاح لك بدا شي شويه. لا، ما حد ال réseau مطنطن. ياك الغادراني؟ اه، انا علاش، مالاش درت؟ ها متفقه انت وخيك، الروضة ديال عباد الله كانوا عندي في داري، الروضة روضه. سبحان الله، وقيلا شي غلط. متواطئه مع اخوك ضدي. وصافي، دابا بغيتي تعرف الصراحه؟ هو طلبني وما قدرتش نقول ليه لا. دير الخلا. شاك شاك شاك، بنادم ينقص من الصوت. حيدوا baffle وخليو baffle. مالكم على هاد الغوت؟ تكيسوا الاعصاب ديالكم. عشي نهار شي واحد فيكم بوك ايكوف. لا، ولكن حنا ما كناش كنغوتوا وليدي، جابك الله. كنت كنعاود ليها على واحد الغدار، واحد المكار اللي ما عندوش المطار فين يحط ومهما يسخنش، خلى موالي الدار تسافروا ودار فيشطه وجاب العيل وجاب المغنيه. ما في خباركش؟ ما سختيش الخبار هذا السيد هذا؟ شو عزيزي، انا ما درت لا حفلة لا سيدي زكري. ماما قد نفتح الكوزين. ابيض النفاخه. ايه، كتنعصر فيا في داري انا وولادي ولا حيت خويتك مرتي؟ لا لا عزيزي، راه باش نفهمك وكل يبقى على خاطره، فهمتي؟ وصافي، دابا غير اجي عاوني نجمعوا هادشي. ما يجمعش معاك، يجمع فمو برك يرتاح هنا، هو اللي يجفف، هو اللي يخمل، هو اللي يدير ال ménage. يلا. Tonton، زيد تلعب معايا plaisir. عشتي، طلبني ولدك صغير، les enfants d'abord. تهلا عزيزي. ولا وتار tonton. وصافي. شتي التعواج، شتي الترابي. المسامحه. مسامحه. سير سير سير. فين تسير؟ وانت اللي فين تسير؟ شوف، ما يمكنش تربحني، انا متريني مزيان. ما كانش ربحك بجوج. ويات، هو اللي مبغاش يتفهم ليا كيفاش ماركيتي هذوك الجوج. ها هي كفرة جابها الله. شوف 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 شوف، نضرب بميسي، شوف. عندك. شوف شوف، brossage سلام. حتى انا كنشوف. اسير دابا بين ليا. ويا والثالث ويا. الو. ياك هربتي؟ عملنا على هاد الزباد. واخا تبدل صوتك، انا عارفه كالشماته هذه دابا رجله. خليتيني فم اللي سوا واللي ما يسواش، شوهتيني مع عائلتي كامله. احترمي راسك، سميتك، عرفي راسك مع من كدوي. كيفاش دابا؟ صافي بغيتي تنكرني؟ سميتك، تكالمي تكالمي وتهدني، وهاد النمرة غلط. غلط في الرقم؟ واش كتضحك عليا ولا شنو قال لك راسك؟ انا راه عمري ما نغلط في هاد النمره، راه حافظه ما. شوف يا سميتك، غير تهدني، هاد النمرة راه ديالي وما ديال حتى شي حد. دابا نسيتي رانيا اللي ضحات معاك ووقفت معاك فاش كنتي مقرد؟ نهار وصلنا على الزواج خويتي بيا وخليتينا دايرين عرس بلا عريس، محشوماش عليك؟ ما فهمتش انا شنو هادشي اللي كدير فيه. انت علاش هاد الخوي بيك؟ اش بيني وبينك باش تخوي بيك؟ تهدني تهدني، الله يخليك. عرفتي شنو يجيك دابا مزيان؟ غدا نتلاقاو في داك القهوة اللي قبالت la gare، عرفتيها بعدا ولا حتى هي نسيتيها؟ اه، كنعرفها. ايوا صافي، غدا في الصباح نتلاقاو ان شاء الله. علاش قطعت هادي؟ Mes amours، انا بالنسبة لي l'amitié شي حاجة اللي كبيرة وزوينه بزاف. حتى انا درت بزاف ديال التجارب خايبه، ولكن لقيت ناس اللي زوينين وكيسمعوا ليا وكيعاونوني وكيوقفوا معايا. في الحقيقة دابا صعيب تلقى صديق او صديقه، المصلحة هي اللي ولات كطغى. فهمتكم البنات، ولكن راه كيف ما كاينين الناس الخايبين كاينين الناس زوينين، ما تفقدوش الامل. تخيلوا معايا ان انسان كي وقف معاك في وقت شده، كيسمع لك، l'écoute في الوقت اللي كيكون عندكم مشاكل، كتبارطاجيو بزاف ديال الحوايج. لا ما تقدروش تعيشوا بلا l'amitié. انا بعدا ما نقدرش، باش نكونوا واضحين. البنات جاتني appel، غادي نكمل معكم الموضوع من بعد، صافي تفاهمنا؟ ياك لاباس؟ واش فين ما نعيط لك لقى التليفون ديالك مشغول؟ اخويا تليفوني هذا وال compte ديالي هذا ودايره به ال live وانت خسرتيه ليا، اش بغيتي؟ اشوف يا سميتك، راه خصك ضروري تجاوبيني، راه عندي موضوع مهم باغي ندوي معاك فيه، وهاد la puce هادي هاد la carte باينة منحوسه، وتصوري غير درتها في التليفون شعلات وتعيط لي واحد ختنا وقالت لك خصها تتلاقى معايا، ضروري تتلاقى معايا. واش حماقيتي يا سعيد؟ التليفون خديناه جديد، la puce جديدة، شكون اللي غتعيط لك؟ واحد البنت سميتها رانيا. كيفاش هاد رانيا عاوتاني؟ واش كتحماق عليا ولا شنو؟ منين جابت نمرتك؟ ما يمشيش بالك بعيد، راه هاد السيدة اللي سميتها رانيا عيطت ليا على اساس انا سميتي فريد، فهمتي؟ ودابا انا عيطت ليك باش نتشاور معاك واش نمشي ولا ما نمشيش. ما تعرفي تكون شي همزه شي هوته مزيانه نزقلوها. شوف باش نجيك من الاخر، القضية فيها شي تبزنيسه، فيها شي فلوس، انا نوقف معاك ونمشي معاك ورجلي برجلك، ما غتشوفش هاد رانيا بوحدك، تفاهمنا؟ ناري يا اختي ما كتقادايش من الهضرة، ما كتساليش من الهضرة، ندمت كاع وحق الله تندمت علاش عيطت ليك. كنت نتشاور مع مخي ونمشي بوحدي ونقضي الغرض بوحدي. اش غديري؟ سيري تنعسي، سيري. غتمشي تلاح دابا وغدا ان شاء الله غنمشي ورجلي برجلك. سيري تصبحي على خير. باسل. دلال، واش ما باغيش تنوضي تنعسي؟ واش غتبقاي مشعله ليا داك المشقوف؟ واش تسطيتي ولا مالك؟ ماما دايرة live مع البنات، صافي قربت نكمل. سمعي، راه الا ما طفيتيش راه غادي تنعسي الصباح ما تلقايش. هاودني منك هاودني منك هاودني منك. صافي واخا نكمل معاهم الهضرة وغادي نطفيه. صافي كديري بحال الدريه الصغيرة. صافي واخا، هو عقلي عرفتي ندوز ونلقى باقي الضو شاعل، غادي ناخذو وغادي ندقدقو وتجيبي اي واحد غادي نبقى ناخذ فيه وندقدقو لك، يلا عمرك شتيهم. ها انا دويت معاك. ماما واش ما كتساليش من هادشي؟ صافي غنهضر مع البنات شوية وغنعس. ما كتسمعيش مني. صافي صافي وعقلي الا ما درتهاش. صافي والله حتى غنطفي. صافي هو امنا بالله. يلا ونوضي تنعسي. شتي نحلف انا كاع. من الاخر البنات، انا هذا الاكتئاب اللي كتهضروا عليه ما كنعرفوش وما باغاش نعرفو. بالسيف اختي ما تكتئبوا نهار وما طال وانتم تحت المانطا والدماغ جالس كيضرب تك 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 تك. مالكم اختي؟ ديري بحالي، ضرب الدنيا بركله، خرجي جي القهيوه، جلسي مع راسك، خدي عويصير، ضحكي. او شوفي انا كي خارجه بوحديتي ما دايرة مع حتى شي حد. اويلي والله يا البنات دايرة مع شي حد. وسيروا سيروا نخليكم من بعد نعاود لكم شنو خصكم ديروا. يلا بسلامه، كنبوسكم. الو، واش اخبارك؟ نشرتيني؟ انا وصلت. فين كنتي؟ واش من وصلتي؟ كنت دايرة story وليت في live. فينك تطلق رجليك؟ ما نقدرش ندخل، والسيدة ما كنعرفهاش كاع في وجهها كي دايرة. راك بنتي ليا ندير مع السيدة وانت ما عرفتش وجهها كي داير. دخل الواتساب وغتعرف. وطلعت مكلخ ديال بصح وغزاله تبارك الله. صيفط لي التصويره. دخل. حشومه ماشي صواب هذا، السيدة ما كنعرفوهاش. قلت لك دخل ودير راسك ما قلت لك والو. قطعي قطعي كتعيط عمرها طويل. الو صافي هو هذاك، تحركوا الدراري. الو الو، السلام عليكم خويا. عليكم السلام. كتكون هنا قريب؟ اييه. اي واحد السيد اجي باغي يسولك واحد l'adresse. كاين هو تما؟ كاين تفضل معايا. اطلق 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 مني، اطلق اطلق اطلق. مشات. ما يمكنش. شمعة ولا شنو؟ قالت لك بنادم طيب شوية انتم عصابة انتم وشكون هما انتم؟ كون غادي بيا، كون غادي بيا بنادم. اسكت اصاحبي. تطلق مني يا صاحبي، ما داير والو انا، اسكت ما داير والو بنادم. التليفون، التليفون كيصور. شنو هو التليفون؟ غنجاوب على التليفون. شنو هو التليفون؟ واش نجاوب على التليفون؟ التليفون ما تاكلوش هذا. عطيني التليفون اصاحبي، عطيني التليفون. اسكت اصاحبي. تسكتوا علينا السيدة. شوف ما يقدرش يديرها. لا نمشي نشوف شنو كاين. فين مشى هذا؟ واخا با سعيد، واخا زربان الخفة سمعتي فيها. والله لا بقات فيك. ها المفاجأة نعم سيدي، ها هو أنا جبتو لك هو بنفسه. اش كيدير هذا؟ شكون جاب لي هذا هنا؟ شكون اللي كتولي وسط الفيلم ديالي؟ شكون هو؟ هذا نعم سيدي هو هذاك فريد، هذاك المجرم يضحك على رانيا. دابا ولات رانيا، ولات رانيا، ولا دابا كتقب كتسطل هذيك لالاك رانيا. قول لي شكون هذا المبدع؟ شكون هذا الفيلسوف؟ شكون هذا الدماغ؟ شكون هذا النابغة؟ هذا راه خصو يدخل لكتاب جيليز ويتسالى في جيليز مع راسه. شكون دار لي هذا المونتيف ويجيبوا لي هذا الفيلم؟ ما عنديش شكون هو. نعم سيدي من غيري انا خدامكم نعم سيدي، انا مول الفكرة. بارك الله عليك. بالاحضان الله يحفظك. بالاحضان. يقبل عليا، يقبل عليا، حيد عليا من هنا. خويا لقى ال secteur ملي كنتي باغي تخلي له دارمو، خلي له دارمو برا، ما تجيبوش عندي الفيرما، هذا سميتو الحبس. ولكن ملي جا خليوه ليا. عزيز غادي نشرح لك، غادي تسكت وتريح، غادي تسكت، غادي تسكت وتسمع ليا. ما حسبتيش هاد الخطوات، ضحكتي ودرمتي، ما عرفتيش فين غتحط رجليك، ما خسرتي التليفون، دور عا دور سول على شكون هو عثمان، مشيتي للكبده ديالي بنتي الوحيدة، اش درت ليك انا؟ وطحتي في عتبة صعيبة. وعبلات عبلات تعال طلق اصاحبي، خليني نشرح لك، خليني نشرح لك، اشرح لك، اشرح لك. الله يحفظك. شو انا ماشي هو فريد، انا ما عندي علاقة بفريد. لا انت ما انتش فريد، انت كون فريد الاطرش ولا كون عبد الحليم، كون ام كلثوم كاع، انا ما شغليش فيك، حصلتي بين يدي هذا النهار الاخر في عمرك. دابا شوف، سول ساهله، غتسول تعطلك، غادي نتفاهم انا وياه. شوف، غادي غتسول غيقولوا لك ماشي هو انا فايد، وغتلقى الحقيقة ديال بصح. واخ، راه قال لك تبع الكذاب حتى لباب الدار، وراني عاقل في الدار. عيط لك على البنت ومرحبا بك. فين نصيبك راهم علاو بيني وبينك سدود والحبيب. برافو عليك، والله الا برافو عليك، حتى اللي جات معاك تغني. معايا انا؟ Bien sûr معاك انت. كنغني عليك. واش انا كتشوفني صفرا وقلبي غيخرج من بلاصتو بالخلع على ود خويا وكتقول لي نغني عليك؟ انت اللي بغيتي، خوك راه مقصر وناشط مع صحابو كاع ما داها فيك، نساه وردي معايا ال chorale. شي دابا خوك كتلقاه كيضحك حتى تبان له درس العقل الا هو عنده. اجي نكملوا الغنايه، لو كان الوادي نشف من ماه. لا لا، ما يمكنش خويا وقع عليه شي حاجه، ما يمكنش. واش النهار كامل التليفون وطافي؟ خوك بستوه محفحف مكمل، خوك التليفون ديالو غادي يكون طفالو tout simplement، حيت ما عندوش سيارة فخمة بحال ديالي فين يخشي ال prise. ايوا نقولوا تليفونو طفا وما عندوش chargeur، ماشي شي تغدى النهار كامل يبقى بالجوع. المدينة عامرة بالصناكات والمحلبات، ولكن مشكلة خوك pingouin. كيفاش pingouin؟ ايدو ما كيوصلوش لجيبو، سقرام. اللي خلى مولير يكتب مسرحية ديال l'avare هو خوك. دابا يغرغروا له بصارنو بالجوع ويجي يقصد الكشينه. ايوا ويلي عزيز، عزيز، on dit pas كشينة devant les enfants. كنت On dit la cuisine. Ah bon؟ Bah oui. كتبيها. بابا. ها ولدي. تقدر تلعب معايا بلاي ستيشن؟ علاش؟ خالي معطل. الله، شوفي معايا التعبير ديال هذا اللقب اللي تعطى لخوك، اسم على مسمى، خالي من الاداب، خالي من الاخلاق، خالي من التفاني. لعب مع ماماك، لعب مع اختو ta maman. ماما كتعرفش تلعب بلاي ستيشن. ايوا سير خرج زيك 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 ديالك، وانت حيد ديك الجليجه من يدك وطلع عاون خوك. شتي النتيجة؟ شتي خوك؟ انا نجر ويجر، ها هو عوجم ليا. وانت هادشي اللي كتعرف دير، غير تغوت على ولادك، ما تعرفش تجلس معاهم وتقرب منهم وتهضر معاهم بالتي هي احسن. ما فهمتش انا داك القلب اللي عندك شنو فيه. انا؟ انت. شكرا حبيبتي. هذا واجب. ومني انا عندك في داك القليب، علاش ما تزيدش توسعو غير شوية وتزرع فيه حتى خويا؟ Non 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 non، قلبي موتور كيهز واحد، وشتي تنزلتي نهرب والله لا ردفتو. ما يمكنش، impossible معاك انت. دلال بنتي على سلامتك، خلعتيني عليك من الصباح وانا كنعيط لك وانت ما كتجاوبينيش. انت يا ماما بيبياني 12 مرة وكتقولي لي مع ايطاليا، فين كتعيطي انت؟ فين؟ واخا بنتي انا مصونيه عليك، وانت على الاقل شوفيه وجاوبيني، راك خلعتيني عليك. وقع لي بلان. اش وقع لك؟ سعيد خلاني منشورة في القهوة ومشى مع واحدة اخرى. ثاني سعيد؟ الله يهديك يا بنتي، يا قلت لك عطية التيقار، راه انت اللي مكبره ليه الشان. نوضي تغداي، نوضي. ماما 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 عتقي. اش واقع يا بنتي؟ خليتك خير وسلامه، اش كاين؟ ماما ظلمنا سعيد مسكين، شوفي خاطفينه وعندك يقتلوها. ويلي ويلي على سعيد يخطفوه ويقتلوه. واحد خونا لح لي هاد الفيديو مع الصباح، قال لك صور من البالكون ديال الدار ديالهم اللي في جنب القهوة. راجل قداشنا هو لا زين لا مجيب كريش، غيخطفوا فيه واش غيديو فيه، اش بغاو منه كاع. وهذا الشيء راه كنشوفوه غير في الافلام يا بنتي، الله يهديك. ويلي ماما ما يمكنش، ويلي واش يكون داير هادشي كامل غير باش يطلع ال compte ديالو ويلوح ليلتوش. ايوا على سلامتك يا بنتي، دابا فهمتيه، عرفتي اش كيسوى. من امتى وانا كنقول لك فرقي عليك هاد سعيد، فرقي عليك فرقي عليك، وانت ما بغيتيش. لا ما كيعرفنيش مزيان، ها هو غيعرف دلال اشنو كتسوى. انا اللي غادي نلوح هاد la vidéo عندي في ال compte وانا اللي غنطلع ليه فيها ماما. انا ما بقيت عارفه يا بنتي اش كديري، مرة تضحكي مرة معصبة. عرفتي راه قاتلني الجوع من الصباح وانا نتسنى فيك. يلاه تغداي تقعدي، بركة من هاد المسالة، يلا. وصافي غيسيري انا نبارطاجي ونمشي. Voilà partager ونشوفوا شكون اللي غادي يغلب با سعيد. هاك هاك، ما شتي مع من تلعب. الرضا بنيتي، شتي بنات اصل، ها شتي بنات صواب، شتي على من كنتي باغي تضحك. قول كاع اش بنتي، واش هذا هو هذا ولا لا؟ شكون؟ ما فهمت. ولا شكون؟ قريب دخلي، واش هذا بنادم وهذاك بنادم اللي نبريو عليه؟ لا بابا، هذا ماشي فريد. صدقني. لا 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 الحاج، لا والله الا غلطه، بالله غلطه الحاج. انا مع ضعفيت شويه، انا هو فريد. oui داخلنا لك. أنا هو صدقني. أنا هو. جاهلون. واش تما مدورين عليا داير داكشي ديال جوج المخد. هاي واش هذا هو ولا ما هو؟ واش هذا فريد ولا ما هو فريد؟ ولا بابا، هذا ايش نصاب شفر الفريد التليفون. لا. يمكن. لا لا لا، غلطه الحاج، ها ما كتشوفش مزيان، بقاش كتشوف مزيان، انا هو فريد الحقيقي، انا هو فريد. راه ماشي انا على كبري غادي تضحك عليا انا وتبقى تلقى في التاريخ ديال قال اضحك على الحاج عثمان ولدك. شوف لي البطاقة ديالك الاولى. راه طحتي مع واحد كابر مع المخزن وعارف. هاي قلب، جبد لي la carte نعرفوا الهوية ديالو. هكا تضحك. انا هو فريد الحاج. ناس. التصويره هي هكا، الكتبة ما عنديش ندهضر. شوف لي، حقق لي من السمية وش قال ما كش. السي عثمان، ماشي هذا هو فريد، هذا سميتو سعيد. اويلي. شتي بابا، ما تيقتينيش. داك ماشي هو ميقن. لا، ماشي هو السي. وليدي اسمح لينا، كنا غنتكرفسوا عليك. فكوني الحاج. ولكن ربي الخير، فكوا السكت، فكوا ويسمح لينا على هادشي اللي درنا فيه. لا، ما كاين مشكل. راه شوف، راه الله يحسن، هاي الوالدين هما هادو، اسمح لينا. ها شتي، ها كنا غادي نخرجوا على السيد دوكا، كنا اليوم كنا نصافي والي على والو. بابا، وليتي كتعصب هاي بزاف. شوف يا ما، هاي شوف يا ما، الوالدين راهم هادو، وانت وليدي سلطك عليا الله بحال درهم الحلال. شوف، غنطلبك طلبه، غتقلب لي على هذا فريد، انا مزاوك فيك، كان في الارض جبدوا ليا، كان في السما خرجوا ليا. عرفتي علاش؟ انت شوف يا انا، شوف يا أنا، عجبك المرقد ديالنا؟ اسمح لي. عجبك؟ شتي الحاج، شتي التهرب، شتي بنات العائله. تا والله تنضيك بالله الحاج. جيبوا لك. غنقلب عليه فين ما كان وغنجيبو حتى لعندك ونحطوا لك بحال الريزوني. واه انت خدام ولا ما خدام؟ وكنبريكولي شويه. لا، ما خدامش. الفصاله هي هذيك، انت غادي نديرك الشاف ديال هاد ال sécurité. وشنو بغيتي؟ الطاولة هي هذيك والجريده ديال ديك، احسب راسك حتى من اليوم الشاف ديال ال sécurité. هاي انت sécurité كبير دابا. هي زعما غنخدم عساس ولا؟ لا، ما تاش عساس، هو هذا grade كبير، انت الشاف ديال هذوك grade. شو تبارك الله، طلع على الكاروسريات وراك، وانت تبارك الله غتكون تقول الكلمة لا كلمة. الله يحفظك الحاج. هاي. نطلبك واحد الطليبه الحاج. ولدي سير حقق لك اللي بغيتها شي عنيبات. هاك حل فطورك، سير بحالك. هاك تهلاو فيه، ديروا بلاصتو منين جبتوه، ديروا بلاصتو باشي ودريه، باشي ودريه، سير الله يسهل عليك. عزيز. شكون؟ عزيز، مالك، اش كاين؟ سير دغيا اجي. ياك اجي دغيا عزيز. اويلي، اش هادشي؟ بشوية الدراري كيحفظوا. عزيز، سربي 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 دغيا. اش كاين؟ اش كاين؟ ياك اودي لاباس؟ خطفوه. خوك. باش عرفتي انت معاهم؟ دخلناك بالله، هاد الفيلا الرائعة اش ممكن يديو منها سي اخوك؟ والله تخطفوا، غيقتلوا عليا، انت شوف. الهيعه، زعما راكي قارية وكتفرجي في الافلام الغربيه، كتعرفي لما كيخونوا شي واحد la mafia ديال بصح، ملي كيخونوا شي واحد نيت ديال بصح، ماشي شهاب البطانة تاع خوك محفحف، كيعيطوا لفاميلتو. فاميلتو؟ تو تك، و surtout اللي عنده شي وحده اختو كتبغيه وكتخطف من هنا وتعطيه، هي اللي خصها تخلص عليه. وانت اللي غتخلص ياك؟ لا، انت اللي غتخلصي. باش؟ نص اللي دبيل جاتك. ولكن انا بغيت نمشي نقلب على خويا قبل ما يطلبوا فيه الفدية. وديري قضية زوينة، حنا ما نزربوش، تعالي نتفرجوا في الاخبار بجميع اللهجات، ربما يبان بان في الاخبار خوك مختطف، ما بانش. مزيان تبارك الله، هادو هما الاخبار اللي جالس كتقلب فيهم على خويا. هادي راه اخبار كتنوض الغبار، هذا راه موسم ديز مباشرة ومع خوك كيموت على العيون، قلت ربما يكون ضيف من الضيوف. وفي الصراحة انا حمقى اللي دايرة فيك راسي ومعوله عليك تقلب ليا على خويا. ها مدرا لا غاولك. شكون هادو؟ دوك اللي قمطوه. كتشفري في خويا ياك، بغيتيهم يقمطوه. من الصعب. كيفاش مصاب؟ بغيتي يقمطوا لي خويا؟ وخليني على جوج سطور، الله يهديك مرتي ولا تجيني. بغيت نقول لك مصاب يتصلوا بينا، لان هما هذوك الخطافه قبل ما كيخرجوا لك الفدية كيسولوا لي شكون هو، شحال قاري، شحال راس مالو، الممتلكات ديالو. حنا ملي غنعاودوا لهم باللي محفحف وقرطيط وما عندوش المطار فين يحط، غنبقاو فيهم، يقدروا هما يعوضونا ويجيبوا السكر شبه يعزيونا. الصراحة انا اللي خاص يقمطوني اللي عول عليك نتايا، وكيتحاب لي نتايا غتوقف معايا في هاد المصيبة هادي ديال خويا. ما عندكش القلب نتايا، ما عندكش القلب. غنمشي نقلب على خويا انا راسي غنمشي نقلب على خويا. علاش انا كنتسنى فيك انايا؟ my sister ما تخميش اختي جو، ما تخميش. شوفي خوك راجل وغيبقى راجل. شدتني السخفه. اجي جلسي، اجي جلسي. ça va شوية دابا. شكون هذوك اخويا اللي اختطفوك؟ هذوك رجال اعمال، des hommes d'affaires، كان عندي معاهم عشاء عمل. فطرتي تا الفطور بقى لك غير العشاء. تقاداش صافي، بشوية عليك بشوية عليك. قول لي بعدا انت باش عرفتيهم شدوني؟ ورا الفيديو ديالك دايرة خبله، العالم كامل شافها. ويلي شي 2 ديال المليون ديال المشاهدين. دار ال buzz 2 المليون. 2 ديال المليون اللي شاهدوه. oui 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 buzz buzz لك. خويا باقي عايش؟ باقي عايش. انا كن respirer كنصوت. راه buzz. وسير جيب لينا شي كاس د الماء انا وخويا. ياك الخابيه تمشي عند الغراف هي اللي ما نمشيو انا وياك نعطيك الشربي ونهضر معاك. اسمح لنا استاذ. Real Protocolo y Cancillería añade que Su Majestad el Rey presidirá una recepción mañana martes por la tarde en la plaza de la Prefectura del Mdiak Fnedaq en la ciudad del Mdiak. Su دلال. Majestad el Rey Mohamed VI, دلال jefe بنتي. supremo y jefe del Estado راه كنهضر معاك. حيدي داك المشقوف من يدك وانت هازاه ليل ونهار والصباح وعشية وفي الفطور وفي الغداء. واش ما كتحشميش؟ واش ما تعياش منه؟ ابنيتي والله تتوحشت نهضر معاك، توحشت نشوف وجهك، توحشت نشوف عويناتك. ماما ماما الله يعطيك الستر، خليني ت concentra مع الفيديو اللي لحد. الله يعطيك الستر ماما، اول فيديو كيطلع عندي بزاف. ماما راه طلع ال tendance، واش عارفه شنو هي؟ انا راه فرحانة. اش من فيديو عندك تكوني صورتيني ثاني؟ ماما انا نقدر ندير شي حاجة بحال هادي. ثاني هاد المصيبة والحمد لله بعدا تفكيتي منه. والله بنيتي لا خاطري كان هارب منه، ما حملته ما قبلته. كذب عليك. ماما واحد الدماغ كيقول لي هذا كنكونوا ظالمين السيد ويكون هادشي واقع لي بصح. انا عارفه يقدر يديرها بالعاني، ولكن الا مشات وقعت لي شي حاجة ولا خطفوه ولا قتلوه. ظلمو يا بنتي، دخلي سوق راسك وديها في راسك ونساي عليك هذاك المشقوف وكولي شوية وتهلاي في راسك. عطية ابتسام، راه غتبقاي تطيحي في شي مصيبة. انا لا دماغي كيدور هكاك جاني هادشي بشكل. ندخل ال compte ديالو نشوف واش حط شي حاجة. هبيله هبيله وقالوا لها صغرتي. ماما حط فيديو ودوك السيطان اللي مشاو كي partager و ديك la vidéo وعند راسهم زعما غيضحوني. انا حاضي ما كنتضحكش، فهمتي ال plan كيفاش ما كنتضحكش. malheureusement ديما كتجيك الدقة من بنادم قريب ليك، بنادم انت كتعطيه ويلي على النصاب، فهمتوني؟ وحضيو راسكم المتابعين ديالي وكبيسو كبيسو كبيسو. هادشي كامل دارو باش يطلع ال compte ديالو ويلوح لي انا ال touche. هي كلتك هبيله، ها سمعتي دابا على ودنيك وانت اللي عطيها الخاطر. ما عرفتكش، راه قلت لك هذاك راه نصاب. والله حتى ندم، والله حتى نرجع ليه الصرف، ما كيعرفنيش مزيان. جاوب على التليفون. سمعتوها ماما صافي ما فياش. جاوب على التليفون. الو هي هادي دلال، شكون معايا؟ بوليس. شكون؟ بوليس ماما. بوليس. الو نعم سيدي، انا امها. نعم اش بغيت نعرف اش غدا تكون عندكم مع 9. واخا سيدي، غير بغيت نعرف راه. واخا سيدي، بغيت نعرف شنو. الو، اش درتي المصيبه؟ درتش. علاش كندوي؟ قلت لك قلبي حاسني. اش درتي؟ قولي اش درتي. ها صافي، غيكون هذاك الفيديو اللي حطيتو، هذاك الشيء علاش معيطين ليا ما. علاش كنقول لك بعدي من هادشي؟ الا ما اميمتي بنتي مشات فيها. قلت لك بعدي من هادشي وفوح الحية لك هاد المشقوب ما باقاش تاخديه، هذا غنحيدو ليك. عافاك والله ما درت شي حاجه، صافي. قولي لي شنو درتي من غير هذاك؟ ما درت والو، صافي. غدا غنمشيو ونعرفو كلشي، صافي. واو. وين مالك لاباس؟ واو واو واو، اختيتو رجعت كاع ال followers ديالي. انا طيرتيها من الخلعه، ماك على هاد الغوات كنت نضرب يديا بالموس. شوف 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 هاد الفيديو هذا عاد شحال ديال البشر شاف، والملايين الملايير ديال البشر الغرق. هي هادشي كله كان تمثيل. ناري عزيز كان عنده الحق وانا كنخرج فيه في عينيا. ما عرفتش غندير معاه دابا. اش من عزيز ولا سيدي سكري؟ جاك عزيز ديالك شوية الوقت وانا ما غنعقلش عليه، فهمتيني؟ ولا عيط لك ولا شي plan وقال لك باغي نتصور معاه، قول لي ما كاينش. بح، تشاو اختيتو، تشاو، bye، bisous. اييه. bisous، bye. القادم اجمل. تبارك الله على السي بيزو. يقول المثل اللي دارها بيزو يفكها بسنيه. ها سميتك الجديدة اللي ولات ولي ديال سيبي، شنو؟ شنو هي هذه؟ convocation. كيفاش convocation؟ في ايام الله ويامنا عمر استدعاء ولا دعوه تاع تعرس ما جات لهاد الفيلا تبدا ناخو. هاويلا لا استدعاء، هاويلا اش درتي؟ ما دير والو انا اختيتو، هذا فيها سميتي، ولكن ما ديرش ما تخافش. جاتو قرعه. فين؟ للراس. اش من قرعه راكي؟ شوفي ما ديرش ما تخافش، انا غنمشي عندهم ونشوف شنو كاين. سير اودي. وهو غادي. يلا زيد، يلا مشي بلا رجعه. لا ما تدعش ليا على خويا. خويا خويا قتلتيني بخويا. بغيت نسولك دابا، بقيت غير انا وياك اول واخر مره. سول. هاد السيد دابا عام وخيطي بيطي داخل خارج هنايا، فاش خدام؟ خدام خويا. فاش خوك؟ influenceur. هياش؟ مؤثر. نزلي، الله يسمعنا اخبار الخير يا رب. نزلي يلا سيدي، يا ربي تخرج هادشي بخير على خير. ماما راه قلت لك الفيديو اللي دايرة وصافي. شفتي الفيديو اللي نشرتيه الانسة؟ هذا راه تشهير وجريمة وكيعاقب عليها القانون بالحبس والغرامه. لا الشاف والله ما كنت عارفه هادشي كامل. انا فاش نشرتو غير باش نتعاون معاكم تقدروا تشدوا لي خطفوه، والله ما كنت عارفه هادشي. انت تعاوني معنا، حنا كنديروا خدمتنا. ها؟ ما كنتش عارفه، كنعترف بالخطا ديالي، انا مساوكه سمحوا لي. والاعتراف سيد الادلة، ولكن القانون راه غيدير خدمته. شنو؟ واش دابا مشيت فيها؟ ماشي انا اللي غنقول لك، تتمشي عندهم ويقولوا لك. انا والله ومن جل جلاله يا ما في راسيش هذا الشيء اللي داروا هاد الوليدات، ولكن كنعاهدك بالله على انني غنربيهم شي تربيه ونقدر نعاود ليهم التربية. ما فراسيش، اقسم لك بالله ما فراسي. السي العميد راك تبارك الله تجربه ومحناك في هذا الباب، ها راك محناك، تقدر تعرفها وتدخلها وتخرجها ونقادوا الامور. كاين ولا لا؟ الشريف هادو حنا اللي غنربيوهم ماشي انت. ولا تبدا التحريات باللي حتى انت مورط غنربيوك حتى انت. السلام عليكم. لا جميلة، فين دلال؟ مازال كتسوي عليها. عطي بنتي الثقة، وصلتيها لهاد البلاصة ومازال تابعها، عطيها الثقة الله يرحم لك الوالدين. لاله جميلة، تهدني واحد شوية، انا جيت باش نحل المشكل، ها هو التنازل. واش انت بغيتي تغرقها وتقول لي نحل المشكل؟ الا عطيتيها الثقار بنتي غتكون بسلامه. ها الحر انا مزوقه فيك الا ما فرق عليك، ما حملتك ما قبلتك، بعد منها. شنو زعما ما دير خير ما طاباس، انا قلت لك جيت باش نحل المشكل، ها هو التنازل، انا غادي نمشي نطلع نحل المشكل. شتي المشكل ديالها هي اللي عطيتيها الثقار، بعد منها بعد منها الله يرحم لك الوالدين. تقاداوش، عطينا بالثقار وجاي ويلي. تفضل. ها هو التنازل ديالي السيد العميد، انا كنتنازل على الحق ديالي كامل وما باغي نتابع حتى شي واحد. اش باغا اختي عاوتاني؟ اش جاية تبعاني؟ يلاه جاي من الكوميساريه، دماغي مفرقع، عطيني اتساع الله يرحم والدي. انت ما كتفرقع عليا، راه انا كنت في الكوميساريه بحالك. اش كدير معايا هاد البلانات؟ علاش كندير معاك هاد البلانات؟ جاتك ساهله انتيا، تشدي فيديو تلوحيه في les réseaux sociaux يشوفوا العالم، تفرقيعه ديال بصح، فضيحة شفتوها، ونتعامل معاك عادي normal. حمد الله حمد الله، داك الفيديو راه عتقك، اما كراك مزرب في التزويجه. كنا تزوج بديك الساطانيت. شنو هو؟ ما قلت والو. راه قلتي. دابا اش غنديرو؟ ما عرفتش، ديال الله. شوف جاوب. دلال ما بقيتش نقدر نجاوب. اش غيوقع لينا اكثر من هادشي اللي وقع؟ جاوب. ها هو قطع صافي، ها هي مشكلة غتعاود من الاول عاوتاني، نعاودو من zéro. هاد بنادم. شوف ال message، شوف. فريد حشومه عليك، هادي 5 شهور التليفون ديالك مسدود والوالدة ناعسه مسكينه في السبيطار، بغات غير تشوفك. عافاك الا سمعتي هاد الرسالة جاوبني، تقدر تلقاها. عليا غتقتلني على قهوة. كتقلبوا على شي حدا سيدي؟ اختي كنقلبوا على chambre 105. La chambre ديال لاله رحمه؟ نعم. هي هذيك، هي. ها هي لاله la chambre 105. شكرا شكرا لاله يخطيك. نحن ويدي. حبيبه الحبيبة ديالي، كي بقيتو وكيبقى الخاطر؟ شوية الحمد لله. الله. السلام عليكم، كي بقيتي خالتي شوية؟ خالتي الحبيبة كي بقات؟ شوية الحمد لله. والله اختي ملي سمعناها وحنايا خاطرنا حار. حنا انا صاحب خوك فريد، روح بروح كنتفارقوش انا وياه. ولكن انا صحاب خويا كاملين كنعرفهم، انت اول مرة نشوفك. الله يا اختي الله، وانا ملي تزوجت بيه هو كيهضر لي على فريد، عرفتي راه ما كيتفرقش هو وياه هكذا. وبيني وبينك انا راجلي عنده الخدمة الدار الخدمة ما معلماش هذاك الشيء ديال الخروج. شنو اللي كاين؟ مزيان مشرفين. وقول لي خوك فريد فين غبر؟ خويا عينا ما نقلبوا عليه، ما خلينا حتى شي بلاصة ما قلبناش عليه، والو ما لقيناش. وانت كتشوف حالة ماما مسكينه، خاصنا الدواء وخاصنا هو، حيت هو اللي كان كيصير بينا. وعلاش ما فكرتوش تمشيو عند البوليس مثلا، تمشي تقلبي عليه عند البوليس؟ الصراحة ما فكرتش. لا واختي خاصك تفكري، ويلي خوك غابر عليكم وما تمشيش عند البوليس، الناس كيغبروا عليهم الناس غا 48 ساعة كيمشيو يديكلاريو. ورا المشكلة ما زعمش نمشي لراسي. لا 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 ما زعمتيش، اللي يحوجك انا نزعم معاك، انا نديك حتى لعند ال commissaire وندخلوا عنده ويقول لنا شنو كاين. عرفتي علاش؟ حيت انا معروف مشهور كلشي كيعرفني. الحبيبة ديالي شفتي راجلي مسكين شحال كيدير ديال الخير، كلشي كيعرفو كلشي، لا انا لا هو معروفين بهذا الشيء. حتى الوالدة خصها حتى شي حاجة وجاه الله حنا نتكلفوا ليها بالدواء. الله يرحمك. حنا نمشيو معاك غدا ان شاء الله، غنمشيو عند البوليس ونعرفوا كلشي. انا غادي نعطيك نمره التليفون ديالي، تعيطي ليا نتلاقاو ونمشيو. هاكا الحبيبة خذي قيدي النمرة ديالك. هاكي خديجة. صافي نتلاقاو نتلاقاو غدا. معاش ما بغيتي. انا نعيط لك في التليفون ان شاء الله ونقول لك معاش. يلا نمشيو نخليو السيدة ترتاح. مرحبا. شكرا. مرحبا. نتلاقاو. رائعة رائعة رائعة، مبدعة مبدعة مبدعة، متملقة متألقة، كنت هائلة. عزيز شكون هي هذه اللي مبدعة ومتألقة؟ ما انا كنت كنشوف الاخبار. على ما الاخبار كيضحكوا. علاش قالوا جدودنا الاولى الاخبار يجيبوها الاخرين، واحد يلاه جاتهم هادو هما الاخرين. دابا دخلت عليك بالله، واش فعاود ما تجي تجلس مع مراتك وتقول لي اجي مراتي الحبيبة نجلسوا انا وياك، جالسة هنايا محخلوي كتضحك لي على شي تافهة. لا ماشي تافهة تافه، نفسر لك واحد العملية. شتي هاد التليفون هذا الضحك اللي فيه، هذا هو الضحك بعينيه. انا كيبان لي شي حد غادي يشري تليفون جديد كنبدا نضحك باقي ما شعلوش. وثانيا هادشي كيتسمى في العالم تقريب الاثارة من المواطنين. دابا بركة ما دير الضحك في راسك ويلاه تمشي تاكل المسمينات راه وجدتهم ليك. ربي على نسيتي راسك تا واش كليتي المسمن ولا ما كليتيش؟ واش نساني تخوخت سناني؟ تقريب الاثارة من المواطنين. اش هادشي؟ السرسار. بلاتي نمشي نشوف. ايوا ولا كان شي مستفز. شكون؟ اش كاين لاله؟ تنظمي وديري معنا تاويل الله يرضي عليك. اش كتعاير فيا؟ انا راه جاي نسول على سعيد كيسكن هنا. واش انا عندي ثانوية هنا؟ ما كاين لا عندي لا سعيد لا سعيدة. بغيت بنتي، قول سعيد يفرقها عليه ولا غادي نصيفط ليه البوليس. الله يا الحبيبة الله فين كنتي غابر عليا. انا معاك انا معاك، جيبي لي جدارميه نحلوا المحكمة في الجوج اللي ندوزوه وحده. علاش كيجيك؟ اش دار لك؟ انا عاد غنجي، شتي ملي جيتي انت انا عاد غنجي. انا بغيت بنتي. كاينه كاينه. Qu'est-ce qui se passe؟ شكون هادي؟ هادو التمار اللي جنا خوك هاد العام. على مالوش دار خويا؟ راه كدوي بالدارجة تصنتي ليها. يلا ودخل انت خلينا نهضر مع السيدة. لا لا اختي خلينا نتفاهم معاه هو اللي فهم. علاش اختي تتفاهمي مع الراجل المراة؟ تفاهمي معايا انا اللي مراة بحالي بحالك. دخل دخل انت بحالاتك دخل. انا شاهد. عزيز اش هاد العائلة؟ لا ما كختش بغيتي؟ انا بغيت بنتي، قولي لهذاك سعيد عندكم يفرقها ولا غادي ندمو في حياته. ندمي في حياته؟ ما اختي على هاد الهضرة، راهم بجوج majeurs vaccinés ولاد الوقت. اش majeur ولا vacciné ولا ولاد الوقت؟ انا بغيت بنتي، قولي فرقها عليه وقول لها هي تفرق على خويا. شفتي درت معاك خدمة نقية والسبيطار كله كيتحبني مراتك باش تعرفني تقنتها. وياه طلعتي ممثلة ناضيه والله العظيم، برافو عليك. شنو هو؟ ترك مسطي والله كون درت دماغي في التمثيل كون راني ممثلة وما كنحيدش من التلفازه. ساهله اصلا، شحال من وحده كانت كتهز غير التليفون وولات ممثلة. وهي نتاعك ممثلة زوينة وخطيرة. غوغوسه وممثله واعرة بزاف عليك. دابا عطينا غير ديك النميره، الله يرحم لك الوالدين. تحب لك ما عقدتش بيك. عجباتك خديجة؟ وصافي صافي، غير ارتاح حبيبه ديالي، انا اللي غادي نمشي معاها غدا للكوميساريه. شوفي بلاتي بلاتي بلاتي. يلا وسيري بحال تقلبنا تشوهينا مع les voisins. ولا على تشوهينا، قلبي عيطي لي لبنتي ولا غادي نصيفط لكم البوليس دابا. من اختي على البوليس؟ عرفتي شنو؟ وماماك واقفة مع اختي. اويلي شي كدير عندكم ماما؟ ما عرفت كون جات تخطبني ليك ولا شي plan. والله حتى كتحلم. اخر حاجة ماما ديرها هي تجي تخطبك انت، وانا بعدا عاد نقبل بيك. ما كتخادعيش اختي. لا سيدي، الراجل اللي كنحلم بيه انا خصو يكون beau gosse وعنده الفلوس وعيني كحلين وطويل عليك وزوين عليك. انت راه كتحلم مع راسك. هاد خينا هذا راه عندك غير في الاحلام ديالك. شوفي ماشي مشكل، انا غندوي معاها وغنقول لها غنتزوج بيك بالشروط اللي بغات هي. مزيانه ليك هادي؟ وغنكون اول شهيد نسيبتو في التاريخ. مزيان الواحد يكون تايق في راسو، تايق في راسك مزيان. وعطينا عافاك ديك النميره. وصافي غادي نعيط لبنت تعطيك الجهل. يلا سيري سيري بحالك سيري. ولا كتجري عليها، والله ما مقلع من هنا تتخرجوا ليا بنتي. شوهت أنايا. خرج لي هذاك سعيد وجيب لي بنتي دابا. مزيان تبارك الله، تبوظي عليا تمايا. عيطي لبنتي، وبغيت بنتي ولا غنفضحكم في هذا الشارع. انا غنسلت في حالاتي تتمشي هي عاد غندخل. تهلاي. بسلامه. ما حدها تقاقي وهي تزيد في البيض. مالك؟ اخواك مالو؟ دير شوها على الريق، دير شوها في التليفون. بغيت نسولك، هذاك تا يسحب راسهم من دوك الناس اللي باغيين بالتليفون يديروا الفرم والفيلات والطوموبيلات و les comptes مطردقن. اجي نتزوجوه نتهناو منه، ما ربما يدير عقلو حتى هو ويولي بحال الناس. وفين نسكنوه؟ ايوا الا ما لقيناش فين نديرو ليه شي بيت في السطح. ها انت غضبتيني. لا لا والله ما تنوض. نوض خبيزه. وشوف بعدا شنو وجدت لك، صوتو بديداتي ليك نتايا. للاسف خوك مشدود في الحبس. الحبس؟ مالو شنو دار؟ واش كاين باقي شي واحد بعقلو كيعطي شيك بدون رصيد؟ شيك بدون رصيد؟ مالو حماق. اي والله يهديه. شنو نديرو؟ كاين شي امل يقدر يخرج؟ شنو نقول لك، هادشي ماشي من الاختصاص ديالي. اش غنديرو؟ ماما مريضه في السبيطار وهو اللي كان كيصرف علينا في العائلة، ما بقى عندنا حتى شي واحد. سيروا طلعوا عليه في الحبس وعرفوا شنو كاين وديروا شي محامي وما يكون على خير ان شاء الله. واخا شكرا. وفين؟ هادشي علاش بقيتي لاصقني على النمرة ديالها باش تاخدها وتعيط ليها وتمشي معاها غير بوحديتك. عقت بيك. وانت من الصباح وانا كنعيط ليك، عيطت لك شي 60 مرة ما كتجاوبيش. لا واه مليون مرة. شوف بهاد الفايد ديالك انا راه شاربه هما، وسير ديرهم مع شي واحد اخر ماشي انا. دابا قول لي شنو درتي؟ اختو مازال الفوق عند ال commissaire، غتنزل وغادي نعيط لك نقول لك شنو كاين. عرفتي شنو دير؟ غير تنزل غتعيط ليا تقول لي شنو درتي. لا كيبان لي ناخذ طاكسي ونجي نلحق عليك، راسي ضرني. صافي تلاحي. شنو هو؟ كيفاش تلاحي؟ شفتك بحال باغي تفوتني. عرفتي شنو غدير؟ انا معاك دابا. صافي تلاحي. حمزة مشدود. انا بغيت نفهم دابا علاش مشدود هو اصلا. تخيل على قبل شاك. الشاك ما معاهاش اللعبة خديجة. مشكلة والله. جاتني واحد الفكرة وبغيت نتشاور معاك فيها. شنو هي؟ غنطلبوا زيارة للحبس وغندخلوا عنده وديك الساعة غيشرح لنا كل شيء وغنفهموا l'affaire كاملة. plan مزيانه. مزيانه هاد القضية. مزيانه. وشوفي انا ديما معاك، ديما في جنبك، اي حاجة تقالت عليك خفافت عليا. شكرا سعيد والله. ديما غتلقايني حداك. شكرا. مشينا. يلا يلا. اسمع مني انت اللي خاصك تسمعني، انا ندوي معاك واشرح لهم هذوك اللي باركين معاك، اشرح لهم واش انتم الجوقه ديال عباد الله مضاربين على الويفي وتقول لي راه ضعاف وانتم تغلاضوا الويفي ضعاف. يا الويفي ندم تجي عندكم ندم تما تلقى شتي هذيك الارض ديال الحاج مكي 10 هكتارات وياكم تاكلوا عليها وياكم وراه بالحلاوه ديالكم. السلام عليكم. جيبوا لي l'affaire، جيبوا لي l'affaire. السلام عليكم الحاج. قول ايه شوكه، هذيك الشوكة هذيك قطع قطع، راه واحد شوكه اخرى جات، قطع قطع. السلام عليكم الحاج. مكتوبي. كي داير مع الصحة؟ ميموني. الله يحفظك. اش واقع؟ دابا انت كنتي وصيتيني قلتي لي نقلب على فريد. ايه. لقيت فريد. دخلنا على الله. شنو الاخبار الزينة؟ ايوا دابا ملي جاي معاك الاخبار تبارك الله، stationner ليا parking ليا. الله انا descendez la terrasse descendez. الله يحفظك ليا الحاج، الله يحفظك لله يخطيك. دابا كنتي قلتي لي نقلب على فريد وما نرجع عندك تنجيبو معايا. مشيت قلبت عليه وبحثت عليه ولقيته مشدود. شكون شادو؟ شادينو البوليس مسكين راه في الحبس. كيفاش مسكين؟ واش هو تقول لي مشدود تقول لي مسكين؟ هذا دار شي زبله. حيت انا قبل ما نمشي عندو نعرفو كاين في الحبس سولت عليه وقلبت عليه، قالوا لي الله يعمر هذا راجل طيب مسكين عيبو بعيد، طاو بيه شي ولاد الحرام وصيفطوه في واحد الشاك. واش هاد الحال دابا؟ واش غادي نديرو دابا؟ دابا راني عيطات ليا وقالت لي لا لا كراني. لا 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 كراني. تهدنا الحاج. لا لا راني عيطات ليا وقالت لي نجي عندك ونقنعك باش تمشي تخلص داك شويك ويطلقوه مسكين. واش غادي؟ راه كيقول لك اش غايدير النقد قدام غسال. انت دابا غسل فيا كيما بغيت، غسل فيا يديك، دابا فكني من هاد الريت ولا انا غنعيط للمحاميين ديالك وغادي نعطيك الفلوس وسير فك ما عرفتش الثمن شحال هاد المصيبة. ماشي شي حاجة كثيرة. ماشي شي حاجة. قليل داكشي. سير فك ليا. صافي. فك ليا. شي اللي درتي المحامي بقى معطاشي معاه. صافي، شي اللي درتي هاد القضية هادي غتحلي المشكل وغيخرج من الحبس ورانيا غتفرح. لا لا رانيا. لا لا رانيا غتفرح وكلشي غيكون بخير وعلى خير. ويلي ولفت. ايوا شتيها شتي ولفتي كله وليتي واحد من الدراري عندي. هادشي اللي كاين، انت تاعك عزيز عليا. انا فاش مشيت نقلب على فريد تلاقيت مع اختو. خت من؟ خت فريد. دابا بغيتك دير فيا واحد الخير. دير اش؟ بغيت نتزوج بها، بغيتها في الحلال. بربي والله كلام معقول. معقول. انا ملي دخلتي من الباب ما غاديش تنقز من الشرجم، انا نوقف معاك. احسب عرسك على حسابي. الله يرحم لك الوالدين. وانا اللي غنهزك نحطك فوق العماريه. الله يجازيك بالخير. وانا اللي غنهبطك ان شاء الله منها. صافي صافي. وانا غنحرم عليك. طالع. انا ذاك النهار غندردك في عرسك. الله يحفظك، الله يحفظك الحاج. الله يحفظك الحاج. شوف غيز لك. كون هاني. غيز لك. صافي. بغيت تاكل شي حاجة. اش؟ خديجة. انت واش هاد خوك هذا حاكم عليه بالاعدام؟ تعطل بزاف. واش ندير؟ هادو من الاجراءات الادارية. داكشي اللي كاين ياخذ الوقت شوية داكشي. شي دابا هاد رانيا كتموت على خوك فريد. عرفتي مسكينه تقاتلات وضغطات على باها وركات عليه وخلصوا عليه الشاك وداو ليه محامي، يعني هو غادي يخرج من الحبس بسبابها. ما خويا ما يستاهلش، خويا راه beau gosse. كاينه هادي. وانا كيف نجيك؟ حتى انت beau gosse. هو فريد خرج. على سلامتك. خويا تبارك الله عليك، عشيرتك ما تسلمش عليها ياك؟ لا لا ما شفتكش وصافي. ما شفتيناش؟ برزت شوية معاك. مبرزت مسكين مع السيد قرب يخرج من الحبس، مبرزت مع اختو راه كنعيق بيك. خويا توحشتك. ça va؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. على سلامتك فريد. الله يسلمك رانيا. انا فرحانة حيت شفتك اليوم. حتى انا فرحان حيت جيتي عندي. رانيا مسكينه دارت بزاف ديال المجهود باش تخرجك من هنا، هي اللي قنعت باباها باش يتكلف لك بالمحامي. انت عارف فريد ما بيناتناش هادشي. طلعتي معايا بنت الناس، شكرا بزاف رانيا. انت عارفه فريد هادشي ما بيناتناش، انا المهم عندي هو تكون على خير. كنشكرك. هي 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 الرومانسي ديالنا، وراقت بيك من الاول عرفت عجباتك. انا خايفة على حاجة وحده، غتقلب على عشيرتك وتبقى دير معايا اللايفات. لا ما تقوليش بحال هكا، عمرني نقلب عليك. بخير. عمرها كان كيسحبني la puce دير هاد الحالة كاملة. فراسك فرحت ملي تلف التليفون. بابا صراحة دخلتي له الخاطر فاش شافك اخر مرة، وقال لي ما كرهتش تجيب عائلتك هاد السيمانة عندنا. ايوا الحمد لله، اخبار زوينة هادي، هادشي هذا كيفرح. شنو غتجي؟ انت شنو بان لك في هادشي؟ وانت عارفني. نجي ولا ما نجيش؟ دابا الكره عندك. انت عارفني بلي انا كنبغيك فريد. حتى انا كنبغيك رانيا. صافي نتوكلوا على الله. ان شاء الله يا رب. مرحبا، ندير يدي في يدك. أمور يا الناشب والزغاتات، العروسة جات يما ليلة البنات. أمور يا الناشب والزغاتات، العروسة جات يما ليلة البنات. ها هي جات زينة البنات، العروسة جات يما ليلة البنات. أمور يا الناشب والزغاتات، العروسة جات يما ليلة البنات. أمور يا الناشب والزغراتات، العروسة جات يما ليلة البنات. ها هي جات زينة البنات، العروسة جات يما ليلة البنات. يا لمي ما تقيب التبسيمة، بنتك عروسة شالو قيمة. يا لمي ما تقيب التبسيمة، بنتك عروسة شالو همة. ها هي جات زينة البنات، العروسة جات يما ليلة البنات. يلا معنا تحية للعروسة مروة ومولاي سلطان سيدي فريد. إيه تبارك الله عليها، ربي يعطيها، تبارك الله عليها، ربي يعطيها. ما بنتي، واش انت غتبقاي متبعة ليا هادشي؟ هذاك الراجل اللي كنتي انت وياه خيطي بيطي، ها هو تزوج وانت جلستي الارض، ها اشنو غديري دابا؟ ماما كيفاش شنو غادي ندير؟ سعيد خويا un ami ديالي، انا فرحانة ليه فارسو، فرحانة فرحانة فرحانة، فهمتي؟ شنو هي un ami؟ انا ما كنعرفش شنو هي un ami، انا كنعرفك كنتي وياه غاديين جايين، خاصك تزوجي بيه، اش غتبقاي دايرة دابا؟ ويلي ماما كنقول لك un ami، يعني راه بحال بحال صاحبتي، كنخرجوا كنتقهواو، كيشكي عليا كنشكي عليه، علاش ما كتامنوش ب l'amitié ما بين الراجل والمراة؟ ويلي. ياك بنيتي. ايوا وشكون اللي جوجو؟ انا اللي جوجتو ماما، انا اللي مشيت وخطبت ليه. الصلاة على النبي عليك يا بنتي، والله حتى غتسطيني، نمشي بحالي قبل ما تخرج لي العقل. وهي هذيك، خليني ندير ال live ديالي. لا حول ولا قوة الا بالله.